السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. Bonjour mesdames et messieurs chez nous. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم حبيبي وحبيباتي في القناه ديالي. في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نقدم لكم الدجاج محمر بالطغميره كي كتشوفوا بهذه الطريقه. دابا غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. بقاو معنا. السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كتعاودوا داكشي مزيان. مرحبا بكم في القناه ديالي مريم فود اللي كترحب بكم كل يوم كل وقيته. كيف من العاده في هذا الفيديو جديد عندنا وصفه جديده. وبالنسبه للوصفه ديال اليوم غادي نديروا دجاج محمر بالتغميره. غندوزو المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير عندنا هنايا 3 ديال الدجاجات كي كتشوفوا، 3 ديال الدجاجات اللي غسلناهم مزيان بالملح والحامض. وهنايا عندي المقادير اللي غادي نرقدوا فيه الدجاج وغادي نديروا نصاوبوا به التغمير. بالنسبه لهنايا عندي هنا 2 كيلو ديال البصله اللي شلطناها كي كتشوفوا، قطعناها قطع صغيره اللي غنصاوبوا بها التغميره. عندي هنايا جناح واحد لهاد 3 دجاجات حتى هما غادي نطيبوهم. وعندي هنايا العنق ديال الدجاجات والقنصات اللي قطعناهم قطع صغيره بحال هكا كتشوفوا القنصه والعنق. عندي هنايا الكبده ديال الدجاج اللي كنت سلقتها من قبل. وهنايا عندي المقادير ديال الطبقات تاع الدجاج كي كتشوفوا. عندي هنايا الربيع على حسب الكميه ديال الدجاج اللي عندكم. انا المقادير اللي عطيتكم غير على قد الكميه ديال 3 دجاجات. عندي هنايا الربيع كي كتشوفوا. عندي هنايا راس ديال الثوم، واش كتشوفوا شحال من الفص فيه راس كامل. عندي هنايا معلقه ونص ديال الهريسه. عندي معلقه سمن. عندي هنايا البصل قد بصله كبيره حيدناها من بصله من 2 كيلو تاع البصله اللي درنا، زولنا منه قدر بصله كبيره غنطحنوها مع هذا الشيء. وعندي هنايا العطريه. بالنسبه للعطريه عندي هنايا 3 ديال ضامات تاع الزعفران. عندي معلقه كبيره مخلطه ما بين عندي هنايا معلقه مخلطه كبيره ما بين قاقولو وبسيبيسه. عندي هنايا 2 ديال الخرقوم باكيه كتشوفوا 2. وعندي هنايا نص معلقه ديال الابزار ومعلقه كبيره ديال معلقه كبيره ونص تاع الخرقوم. وهنايا الملح على حساب الذوق. هنا بالنسبه للملح ما كثرتش حيت اصلا كنت غاسله الدجاج بالملح. استعملت هنايا غير شويه ديال الملح قدر الكميه اللي عندكم. وعندي هنايا كاس الا ربع ديال زيت الزيتون. ندوزو لطريقه التحضير. كتشوفوا البنات دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. هنايا عندي المونينيكس، غادي نضيف هنايا السميت والربيع والراس ديال الثوم غنضيفهم في المونينيكس كي كتشوفوا. عندي هنايا البصل اللي قلنا لكم غادي نطحنوه. عندنا هنايا حامضه مصيره كي كتشوفوا غنديروها هنايا. كنت نسيت قبيله ما قدرتهاش في المقادير. وهنايا عندي لتر ديال الماء غادي نديرو كامل. عندنا لتر من الماء غادي نخويو في المونينيكس كي كتشوفوا. درنا لتر كامل ديال الماء في المونينيكس. ودابا غادي نبداو نطحنوا الكل مزيان باش نحصلوا على خليط واحد ونرجعوا من بعد. البنات عندي العطريه نضيف الخليط ديالي اللي طحنت وغادي نخلط الكل كيف ما كتشوفوا. هنا الوالده ديالي كتخلط حصلنا على خليط متجانس. وهنا البنات بدينا كندخلوا العطريه ديالنا او اللقامه ندخلوها للدجاج ديالنا كيف كتشوفوا. هنا كاين عندنا واحد 2 ثقوب في صدى ديال الدجاج درناهم تما وحشيناهم مزيان باللقامه
باش من الداخل ما يجينيش الدجاج ناشف. ودابا غادي نعمر كل الدجاجه كامله كتشوفوا. كنخشي الموس بحال هكا في جهه الصدر، وحده من هكا وحده من هك، وغادي نعمرها مزيان بالقامه كيف ما قلت لكم، باش ما يجيكوش في الداخل ناشف، يجي بنين من الداخل كيف ما بنين من برا. وغنبقاو بهذه الطريقه غادي نديروا الدجاج الاقامه ديالنا مزيان، نرقدوه مزيان في الاقامه، ومن بعد غادي ندوزو نطيبو. تشوفوا البنات بحال هكا. ودابا غادي نجمعوا الفخوضه ديالنا في واحد التقريبه كتكون في الدجاج في الجلده ديالو. غادي نجمعوه من الجوانب، الفخاد الاول زائد الفخاد الثاني، وغادي نجمعوه بواحد الخيط باش ما يتحلش لينا وسط الطياب ويجينا مجموع، وحتى في الحطه يجينا مجموع هو هذاك. والبنات هنا حطيت الدجاجه ديالي، دزت عليها انا 2 كيسان مع قسم الدجاج ديالي، كل وحده درتها في بلاصه حيت ما عنديش الكامينه كبيره. درت لها بحال هكا وضفت لها 2 كيسان تاع الماء، كل وحده درت لها 2 كيسان ديال الماء. ودابا غادي نسد عليها الطيب. شوفوا البنات هنا من بعد دابا درنا في النار، ودابا غادي نتقوا بهذا الترتيب. وهنا البنات بعد ما غلا ليا الدجاج ديالي، هنا غادي نضيف كاس الا ربع من زيت الزيتون بشويه بشويه بحال هكا البنات كي كتشوفوا. غادي نخوي دابا تدريجيا. وهنا البنات بعد ما طاب ليا جوج دجاجات الاولين، جبت الدجاجه الثالثه ودرت معها دابا البصله باش طيب لينا وتولي على شكل دغميره كي كتشوفوا. غادي نرمي البصله دابا كلها وغادي نحركها مزيان، ومن بعد غادي نمشي باش ندخل الدجاجات الفرن. يعني الوالده كترمي في البصله كي كتشوفوا بهذه الطريقه، وغادي تحرك دابا بفورشيط او بعاشق او اللي كان بنات او شبكه تقدري تحركي بها، غير باش هذيك البصله ديالنا تغبر لينا وسط الروا وتدغمر لينا. كيف ما كتشوفوا هادو من جوج دجاجات الاولين دابا غادي نحشوهم في الفرن باش يتحمروا لينا. غادي نوجد لهم واحد الحشوه اللي غادي ندهنوها من الفوق بهم. وهنايا البنات بالنسبه للحشوه هي معلقه ديال السمن ومعلقه مع مرش تاع الهريسه والصلصه او البلول ديال اللي طيبنا فيه الدجاج، كنخلطوهم كاملين كتولي لنا شكل صلصه. ودابا كندهنوا الدجاج كي كتشوفوا. الام تاعي هنايا كدهن في الدجاج بهذه الطريقه مزيان باش يعطيكم واحد التحميره زوينه في الفرن. غنبقاو ندهنو بها هكا البنات بهذه الطريقه، وغادي نخشيوها في الفران باش يتحمروا لينا. من بعد غادي نزولوهم وغادي نحطوهم في طبق التقديم. هنا البنات قلت لكم متنساوش المعلقه ديال السمن ومعلقه ديال الهريسه مع عمراج والبلول ديال اللي طيبنا فيه الدجاج. كتشوفوا البنات هذه التغميره ديالنا حصلنا بهذا الشكل. وهنا بعد ما تغمرت لينا التغميره ديالنا ضفنا لها الزيتون والجناوح والقنصات والعناق البنات والكبده اللي كنا سلقناها من قبل حتى طابوا لنا مزيان مع التغميره ديالنا وطفينا النار. دابا غادي ندوزو لطبق التقديم. ودابا البنات بالنسبه لطبق التقديم حطينا الدجاجات ديالنا، حطيت غير جوج في التفصيل او الاناء، ودابا بديت كنوزع داك الزيتون تاعي في الجوانب. وغادي نجيب عاوتاني القلصات والعناق البنات غادي نتوما نديرهم في الجوانب، وغادي نحط فوق منهم التغميره بهذه الطريقه كي كتشوفوا. وغنبقى نحط في التغميره ديال الدجاج من الفوق بحال هكا البنات، وغادي نجيب العناق نحطهم فوق الدجاج بهذه الطريقه، وغنجيب الكبده حتى هي غادي نديرها فوق الدجاج حدا الجناوح الجناوح فوق الدجاج ولقيناهم كبده. ومن بعد غادي نحط الحامضه ديالي اللي درت وسط منها الهريسه والزيتون، وانتم تقدروا تقدموا بالطريقه اللي بغيتو. انا قدمت بهذه الطريقه وكنتمنى انها تعجبكم. وكنشكر الوالده ديالي كنقول ليها شكرا بزاف، والله يخليك ليا والله يخلي جميع امهات المسلمين اجمعين. وكنشكر الاخت ديالي كذلك اللي عملنا لها الضيافه عندها، كنقول لها شكرا لك بزاف، كنقول لها الله يكمل لك في حياتك الزوجيه ووليداتها الله يخليهم لها. وكنقول اي واحد دخل هذا الفيديو كنقول ليه مرحبا بك
وكنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، ومتنساوش تخليو لي التعليقات واللايك. مع السلامه.